السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد. النهاردة هنتعرف على علاج طبيعي للطيور. قبل ما نبدأ أو نقول أي حاجة لازم تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان العلاج اللي هنتكلم عليه النهاردة للطيور علاج مهم جدا للطيور وطبيعي وليه فوائد كتير وفيتامينات كتير، وبنحطه للطيور بأوقات على طول ومالوش أي أضرار. فأحسن حاجة للعلاج ده اللي مالوش أضرار ومالوش أوقات معينة، وبنحطه في أوقات محتاجها الطيور وبيخلي الطيور شكلها حلو. هنعرف ايه العلاج النهارده. العلاج اللي هنتكلم عنه للطيور النهارده هو اعشاب. الاعشاب ديت هي ايه؟ النهارده هنتكلم عن الزعتر. هتقول لي الزعتر، اقول لك الزعتر. الزعتر له فوائد كتير للطيور. اهو ده شكل الزعتر. هو طبعا مطحون، بيبقى شكله كده. هو بيبقى اخضر، بيبقى شبه النعناع شويه بس بتبقى ورقته كبيره شويه. هو ده الزعتر. والزعتر اهوت طبعا في الوردة بتاعته اللي بتبقى في الزعتر ديت اهي، فديت لها فوائد جدا للطيور اهي. هي بتبقى حباية كده. هنعرف ازاي طريقة تقديمه للطيور وهنعرف فوائده للطيور لان ليه فوائد كتيرة. وطبعا لازم نستخدم العلاجات ديت للطيور، وهي مش علاجات بس، ده هي تتحط في كل الاوقات والاوقات اللي هنحطها فيها على طول فترة التزاوج عند الطيور، ولازم نحط لهم في الفترة ديت. وعلاج للبرد مهم جدا. احنا لاحظنا ان احنا اتكلمنا على اعشاب كتير جدا للطيور ومهمة ومفيدة للطيور. احنا نحاول نحط للطيور علاجات طبيعية احسن من العلاجات الصناعية. العلاجات الصناعية ممكن يبقى لها اضرار للطيور. العلاجات الطبيعية بتبقى احسن ومتوفرة في اي بيت وهنستخدمها للطيور على طول وهنلاقيها قدامنا على طول في اي مكان، مش هنضطر ان احنا ندور عليها. يعني ممكن نجيب ازازة علاج للعصافير. ازازة العلاج ديت ممكن نلف عليها كتير على ما نلاقيها، وممكن تبقى جارية وممكن ما نلاقيهاش خالص والطيور تبقى محتاجاها. لا، احنا نستخدم علاج طبيعي للطيور هيبقى احسن وهيبقى مفيد للطيور وهيبقى مضمون وهنبقى بنستخدمه. طبعا قبل ما استخدم اي حاجه او اقول لكم عليها طبعا ببقى مستخدمها وعارف ديت فوائدها ايه وهتبقى عامله ايه مع الطيور. وطبعا بيبقى لها تأثير في ريش الطيور جدا، تخلي ريش الطيور لمعة حلوة قوي، وتلاقي الطيور الصغيرة طالعة شكلها حلو، مهاش شكلها ايه مش الريش بهتان، لا هنلاقي ريش الطيور شكله حلو، وهنلاقي اللون بتاع العصفور مش غامق كده، لا هنلاقي ريش العصفور مفتح ولونه فاتح، وهنلاقي ليه لمعة كده في الشمس، أو نلاقي على طول العصفور لمعة في أي مكان. هنلاقي العصفور شكله أحلى من وهو عادي. لا، هنحط له الزعتر هيخلي شكل العصفور حلو، ولازم نستخدمه للطيور لأنه علاج طبيعي ومهم جدا للطيور. طبعا احنا شفنا الزعتر اهوت وده شكله هنلاقيه متواجد فين؟ هيبقى في السوبر ماركت او في محلات العطر. هنقول له عايزين زعتر بالكميه اللي احنا محتاجينها للطيور، هنلاقي ساعتها الطيور بقى شكلها احسن، وهنستخدمه للطيور بالطرق اللي انا هقول لكم عليها، ولازم نحطه بالطرق دي. هنعرف النهارده فوائد الزعتر. طبعا الزعتر ليه فوائد كتير للطيور، والفوائد ديت بيبقى الطائر محتاجها على طول واحنا ما بنلاحظش الفوائد دي. الزعتر بينشط الدورة الدموية للطيور وبيرفع مناعة الطيور. طبعا احنا عارفين مناعة الطائر بتبقى ضعيفة جدا وبتتحسس من اي حاجة، فلازم نحط لهم الزعتر. طبعا بيقوي المناعة عند الطائر جدا ويخلي الطائر مناعته كويسة. يعني اي حاجة بتخلي مناعة العصفور على طول يحصل لها حاجة، ممكن العصفور يحصل له حاجة لو مناعته مبقاش كويس، فلازم نحط له الزعتر على طول للطيور وكل الأوقات. يعني احنا بنحط له مرتين في الأسبوع، وكل أسبوع بنحط له، يعني مش شهر للشهر، لأ كل أسبوع بنحط له مرتين أو 3 مرات حسب العصافير وحسب نشاط العصافير عندك، فتحط لهم منه عشان مناعة العصفور تتحسس من أي حاجة، من أي روائح ومن أي زيوت. طبعا أي ريحة زيت أو أي حاجة بتخلي الطير يتحسس، أو أي ريحة عطور بتخلي الطير يتحسس، أو بخور. فطبعا كل الحاجات دي بتخلي رئة الطير تلتهب، ومناعة الطائر ما بتتقبلش الحاجات ديت. وطبعا صدر الطائر ضعيف جدا، فلازم نحط له الزعتر لأن مناعة الطير بتبقى ضعيفة جدا، ولازم نحافظ على الطيور ونحطهم في أماكن مناسبة ليهم عشان مناعة الطائر ما يحصلهاش حاجة أو تتأذى. يعني ما نحطوش في مكان بيبقى ساقع قوي أو حر قوي، احنا كده بنأذي الطير. لا، نحطه في مكان مناسب ونخليه مرفوع. تالت حاجة نعرفها من فوائد الكركم، بيقوي الأجهزة الحيوية للطائر زي زي القلب والكلى والكبد.
القلب بتاع العصفور بيبقى محتاج كركم الزعتر على طول، فبنحط له الزعتر عشان ينشط قلب الطائر وكلى الطائر والكبد، وطبعا يحسن عملية الهضم للطائر. طبعا احنا عارفين هضم الطائر بيبقى ضعيف جدا، فلازم نحط له الزعتر عشان الزعتر بيخلي العصفور يهضم الاكل اسرع، فما يقعدش في معدته فتره طويله فيخلي العصفور يتأذى. يعني ممكن لو قعد في فتره طويله في بطن الطائر يحصل تعفن في بطن الطائر. لا، هو بيخلي عمليه الهضم سهله للطائر عشان الطائر ما يحصلوش انتفاخ او يحصل للطائر حاجه ونتلاقي الطائر يتأذى ساعتها، ممكن يجيله اي مرض لما ما يعرفش يهضم الاكل في بطنه. وطبعا بيمنع من اضرار كتير للطيور، ولازم نحطوله على طبعا احنا بنلاحظ لما العصفور يبقى في بطنه مغص بيحصل للعصفور بسبب حاجة في الأكل بتاعت العصفور سببت للعصفور المغص المغص بيبقى محتاج نحطله نحط للطائر الزعتر. هنحط للطائر الزعتر على طول لما نلاقي مغص للطائر. وبرضه احنا اتكلمنا عن الكركم وعن الجنزبيل والكركم برضه بيخلي المغص في بطن الطائر يخف المغص عنه ويخلي الطائر كويس. طبعا انتوا لاحظتوا في الفيديو انا ذكرت الكركم كذا مره، لان الكركم برضو له نفس الفوائد ديت، واللي ما شافش فيديو الكركم لازم يشوفه دلوقتي بعد الفيديو دوت، لان بعد الفيديو دوت هتلاقي الكركم برضو له فوائد كتير ومهمه. يعني اي اعشاب بتكمل بعضها الاعشاب تانية، فلازم نحط لهم الاعشاب والادويه والفيتامينات ديت. يعني الفيتامينات ديت زي الادويه، وفيها فيتامينات كتير جدا للطيور زي فيتامين أ ب وفيتامين 1 ب وفيتامين 2 ب وفيتامين 3 ب. في كل الفيتامينات ديت في الزعتر، فلازم نحطه للطيور على طول. وطبعا بيفتت الحصى في بطن الطائر. يعني الطائر طبعا بنلاقي في الاكل بتاع الطائر اللي هو الدنيبه او الفلارس او البلكه بنلاقي في حصى صغيره. الحصى الصغيره ديت برضو بتساعد على الهضم في بطن الطائر، فالحصى ديت محتاجة تتفتت كل فترة من بطن الطائر. فالحصى ديت هتتفتت ازاي؟ هنحط لهم الزعتر فيخلي الحصى ديت تتفتت تلقائيا من نفسها. يعني الحصى ديت هتبدأ تتفتت من نفسها، معلش تبقى موجودة في بطن الطائر فتنزل على هيئة فضلات، فكده يبقى انتهى من الحصى دي اللي بتبقى في الأكل بتاعت العصافير دي. وبرضه طارد للديدان وقاتل للبكتيريا. الديدان طبعا بنلاقيها بتيجي للطيور كتير، وممكن الطائر دوت يسبب له الديدان ديت تاكل اكل الطائر. يعني الطائر ياكل الاكل فتقوم الديدان ديت تاكل الاكل في بطن الطائر، فبنلاحظ الطائر ضعيف ونلاقي الطائر بيترعش على طول دوت بسبب الديدان ديت بتاكل الاكل بتاع الطائر. والبكتيريا برضه بتيجي للعصافير بسرعة جدا. الفطريات ديت والبكتيريا بتسبب البرد للعصافير وبتسبب لهم امراض وحشة، وممكن ما نعرفش نعالج العصافير من الامراض دي، فلازم نبقى حريصين للطيور جدا. وبرضه الزعتر بيساعد في يبعد البكتيريا ديت والفطريات دي. وطبعا بنحطه في فترة التزاوج على طول بتاعة الطيور، لأنه بيقوم بتحسين عملية التزاوج للطيور وبيزيد عدد البيض. يعني بنلاقي ساعات البيضة بتاعة العصفور ضعيفة أو البيض بتاع العصافير قليل، فاحنا لازم نحط لهم الزعتر دوت لأن بيحسن عملية التزاوج ويخلي البيضة تبقى قشرتها مش ضعيفة، لا تخلي قشرة البيضة حلوة، مش من أقل لمسة تلاقي البيضة بتاعة العصفور اتكسر، لا بتبقى قشرة البيضة متينة ومبتتكسرش بسرعة وبنلاقي البيض أكتر. يعني احنا هنلاحظ زيادة البيض فترة بفترة لما نحط لهم الزعتر، هنلاقي بدأ الطيور بدأ يكتر، وهنلاقي العصافير بدأت تكتر. وطبعا لازم نحط لهم لان الطيور الصغيره بتبقى محتاجاه جدا، لان في كميه فيتامينات للطيور الصغيره مهمه جدا. فهو هتقول للطيور الصغيره تاكلوا ازاي؟ لما الام والاب ياكلوا او يشربوا طبعا بياكلوا الطير الصغير دوت لما باكله بينتفع بالفيتامينات دي، وبرده كده يبقى الام والاب انتفعوا بالفيتامينات دي، وطيورهم الصغيره اللي هي العصافير الصغيره تبقى استفادت من الفيتامينات دي كلها. وطبعا بيعالج امراض البرد والعطس والسعال. طبعا البرد بيجي للعصافير في دخلة الشتاء او دخلة الصيف، بنلاقي العصفور كش كده في بعضه وبيجيله برد، فلازم ساعتها على طول نحط له يوميا زعتر. يعني نحطه للعصفور كل يوم لمدة ساعتين وهنشيله. هنحط له الزعتر دوت لما يبقى عنده برد على طول لازم كل يوم. والعطس برضه لما نلاحظ العصفور بيعطس كتير كده العطس دوت هيؤدي لحالة البرد او الرشح. يعني هنلاقي العصفور كده طالع من مناخيره او حاجات كده، فساعتها هنعرف ان العصفور عنده رشح
ولا العصفور كشش، لا لازم على طول نجلي زعتر وهنحطه للعصفور على طول لمدة ساعتين. وبرضه نحطه له اخضر اللي هو بيبقى ورق دوت نحطه للعصفور، لان احنا عارفين ان العصافير بتحب الاوراق اوي، اي اوراق بتاكلها تبقى مفيدة ليها وما تبقاش الاوراق ديت وحشة، لا نبقى حاطين لهم الاوراق ديت تبقى حلوة كده وتبقى لسه طازة، عشان العصفور لو تلاقي الاعشاب اللي قدامه دي او اللي احنا حاطينه له اخضر مش اخضر، هنلاقي العصفور بيبعد عنها ومش عايز ياكلها. كده لما يبقى لونها اخضر وتبقى اوراق كده هتجري العصفور اللي هو يروح ياكل من الحاجه دي، لان عارف اللي هي تبقى حاجه مفيده ليه، مش هتبقى حاجه ضاره ليه. وبرضه مفيد للألم والالتهابات. طبعا ساعات العصافير بتضرب بعضها او العصفور بيتخبط او يحصل له حاجه، فطبعا بنلاقي ساعات عصافير جناحها وجعها، رجلها وجعها، فطبعا بنحط لهم الزعتر، لان الزعتر بيخفف الالم عن الطائر وبينهي الالم ده من الطائر خالص، لان طبعا العصافير بتبدا تتوجع من الالتهابات والالم ديت، فلازم نحط لهم الزعتر على طول، لان الالتهابات والالم دول ممكن يؤدي للطائر يخلي حاله الطائر وحشه. لا هو كده لما نحط لهم الزعتر هيبدا العصفور يبدا يمشي من نفسه ويبدا يتعالج بسرعه. وبرضه بيمنع الفش من بياض العصافير اللي العصافير بتحط فيها البيض بتاعها، فاحنا هنمنعه من البياضة ديت يخش لها فش ازاي؟ هنجيب ازازة من اللي هي البخاخة ديت وهنجلي زعتر ونحطه فيها على طول. طبعا الزعتر بيبقى له ريحة مميزة وقوية، وهنبدأ نشيل عش الطائر قبل ما الطائر يبدأ يعشش في تاني، ونبدأ نبدأ نرش عليها الزعتر دول في كل حتة في البياض. فطبعا لما هنرش الحاجات دي كلها طبعا هتبدأ البياضة تمتصها وهتبقى لها ريحة قوية في البياض، فطبعا أي فش أو أي حاجة تقرب من البياضة بتاعة الطيور أو أي حشرات الريحة بتاعتها هتطرد الفش والحشرات دي. فلما الحشرات والفش ديت هتشم الريحة ديت هتبعد من القفص كله. برضو نبقى نرشها على القفص، برضو لو هو مفيهوش طيور أول ما نيجي نحطه نرشها عليه، لأن أو في أي بكتيريا على القفص أو في أي حشرات في القفص مش هنشوفها احنا، تبقى الزعتر دوت قضى على الحشرات ديت كلها، ويبقى قفص الطيور كده مؤمن، لأن الحشرات ديت ممكن تاكل بيض الطيور أو ممكن الحشرات ديت ممكن تاكل ريش الطيور الصغيرة، فنلاقي العصفور يطلع ضعيف ويطلع العصفور ما عندوش ريش، ده بيبقى ساعات بيبقى من الحشرات ديت فهي بتأذي الطائر. هنعرف طريقة تحضير الزعتر للطيور وهنحضره للطيور ازاي. طبعا احنا سامعين الطير الصغير اهوت هو عايز ياكل دلوقتي، فالأم والأب بيأكلوه. طبعا طريقة تحضير الزعتر للطيور ازاي او نحطه ازاي للطيور، هنجيب مية مغلية، يعني المية تغلي خالص، بعد كده هنجيب معلقتين من الزعتر، يعني الزعتر اهوت هنجيب منه معلقتين اهي، معلقة اهي، وهنرجع نجيب واحدة زيها تانية وهنبدأ نحطها في المية ديت وهي بتغلي. بعد ما تغلي في المية ديت هنسيبها لمدة 10 دقايق أو ربع ساعة لما تبدأ تبرد وتبدأ المية تمتصها وتيجي في المية، وبعد كده هتبدأ الفيتامينات اللي فيها تنزل في المية دي. طبعا لازم نسيبها لما تبرد خالص ونبدأ نحطها للطيور عشان ما نأذيش الطيور. هو كده مغلي، بس انا سبته طبعا فترة عشان يبرد. بعد كده هنقلبه لما الأعشاب اللي فوق دي، طبعا احنا شايفين الزعتر فوق اهو هيبدأ يطلع فوق تاني بعد ما كل حاجة فيه تنزل تحت في المية، هنبدأ نقلبه وبعد كده نصفيه. كده صفناه خالص من كل اللي كان فيه، طبعا كده شفناه الصف اهوت. هنحط ازاي بقى للطيور، هجيب مسقة الطائر وهنبدأ نكبه في مسقة الطائر كده وهنقفلها ونقوم قلبينها كده، وطبعا هنحطها على طول للطيور، الطيور هتبدأ تشرب منها، هي كده فيها الفيتامينات والفوائد كلها، فكده هنبدأ نحطها للطيور على طول. وطبعا هنحطه في الأكل ازاي، هنطحنه لما يبقى ناعم خالص ونبدأ نحط منه في المآكل بتاعة العصافير نص معلقة. وكده هنبقى وصلنا لنهاية الفيديو النهاردة. لو عجبكم الفيديو متنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.